Okay, start to recite about the basic conversation in Arabic. Number one, marhaba. مرحبا. ما اسمك؟ أنا اسمي كيمبرلي كلوي أموريا. كم عمر أنت؟ أنا عمري 27 سنة. هل أنت في زوج؟ لسه أنا ما في زوج. هل أنت في ولد؟ نعم أنا في ولد. كم أولادك؟ أنا في واحد ولد. من أين أنت؟ أنا من ساوث كوتاباتو في الفلبين. شكرا. عفوا. Okay. مرحبا. مرحبا. ما اسمك؟ أنا اسمي زبير سلطان. كم عمرك أنت؟ أنا عمري 37 سنة. هل أنت في زوج؟ لا، أنا ما في زوج، أنا مطلق. هل أنت في ولد؟ نعم، أنا في ولد. كم أولادك؟ أنا في 3 أولاد. من أين أنت؟ أنا من مانيلا في الفلبين. شكرا. عفوا. ألف مبروك. Congratulations.